أفرادها سوريون وعراقيون. فرنسا وألمانيا تفككان شبكة لتهريب البشر. نفذت السلطات الفرنسية والألمانية والبلجيكية عملية أمنية رفيعة المستوى، وقاموا بتفكيك واحدة من أهم شبكات تهريب البشر في أوروبا. وذكر مصدر في الشرطة الجنائية الأوروبية يوروبول أنه تم إلقاء القبض على أكثر من 20 شخص متورطين في شبكة تهريب للبشر يقيمون في الدول الأوروبية المذكورة. وقامت الشبكة التي تضم أعضاء سوريين وعراقيين بتهريب مهاجرين من الشرق الأوسط وشمال أفريقيا إلى دول أوروبية مختلفة والمملكة المتحدة. كما قال المصدر الأوروبي إن شبكة التهريب الإجرامية كانت تحشو كل 50 مهاجر في قارب واحد مهترئ مقابل 3000 يورو.